السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو ال. في هذه الحصه غادي ان شاء الله نشوفوا التمرين رقم 8 بالنسبه للتلك اللي غتلقاوه في صندوق الوصف. يعني تيليشارجيوه، قراو التمرين، حاولوا معاه وعاد نشوفوه. اذا التمرين رقم 8 قال لك ان ريسيبيون فيرمي باغ ان بيستون موبيل كونتيان ان مول. هذه مهمه، يعني خصك تجمع المعطيات. يعني كونتيان ان مول، يعني ان كتساوي واحد مول او اول معطى. مزيان. ان مول ديليوم، ان مول ديال الهيليوم اش او، بحيث ان هذا الهيليوم راه غاز بارفي، يعني ان مول والهيليوم غاز بارفي، يعني بي في كتساوي لنا ان ار تي، ولكن ان واحد يعني كتساوي ار تي بما ان ان هي واحد. مزيان. دون لي كونديسيون بي ان في ان قالك اون اوبير ان كومبريسيون ايزوتيرم، يعني الترانسفورماسيون كي داير عندنا ما بين ليطا 1 و ليطا 2 كاينه ترانسفورماسيون ايزو تيرم. مزيان، كاينه ترانسفورماسيون ايزوتيرم. قال لك دو فاسون ريفيرسيبل، يعني ملي كيكون ترانسفورماسيون ريفيرسيبل dans les conditions P2 qui a mûri le gaz dans les conditions P2 V2. قال لك sachant que P1 كتساوي واحد اتموسفير V2. عطانا هاد المعطيات. اذا عطانا P1 واحد اتموسفير، خصك تكون كتعرف التحويل من الاتموسفير لباسكال هي 1.013 في 10 أس 5 باسكال بالنسبه لواحد اتموسفير. وعندنا V1 هي واحد اللتر، يعني هي 10 أس ناقص 3 متر كيوب. وعندنا بي 2 اللي هي 3 اتموسفير، اللي هي 3 في 1.013 في 10 أس 5 باسكال. مزيان. اذا بالنسبه للبارتي الاولى ديال التمرين ترانسفورماسيون كي داير، قال لك بلي هو ريفيرسيبل. في البارتي الثانيه غيكون ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل، غيقول لك بروتالمون. مزيان، ملي كتسمع بروتالمون ولا ايريفيرسيبل صافي راه ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. بالنسبه للسؤال واحد شنو قال لك؟ قال لك ديتيرميني ا. شنو غادي نجبدو في ا؟ قال لك لو فوليوم في 2 اي لا تمبيراتور تي 2. مزيان. اذا بالنسبه ل ا غادي نجبدو في 2 تي 2 شحال كيساوي. اذا حنا باش نجبدو مثلا في 2 بغينا نجبدو في 2 من الضربه الاولى، كي غندير نجبد في 2 عندي ترانسفورماسيون ايزوتيرم، يعني بي في est égal à RT. Isotherme يعني température égale à constant. مزيان. R هي الكونستون دو غاز بارفي، يعني هذه مالها؟ هذه كونستون، يعني PV est égal à constant. من هنا شنو؟ أن P1 V1 راه هي نفسها P2 V2. ياك؟ علاش؟ حيت P فوا V راه كونستون، إذا P1 فوا V1 هي نفسها P2 فوا V2. إوا من هنا نقدر نجبد شنو هي V2. إذا من هنا شنو هي V2؟ إلا بغيت V2 كنقسم على P2، يعني هي P1 V1 sur P2. إذا انطلاقا من هنا بالنسبة ل V2 اش كتساوي؟ هنا P1 V1 شنو هي؟ P1 هي واحد اتموسفير. شحال هي واحد اتموسفير؟ هي 1.013. خصك ضروري تحولها لباسكال، حيت بالنسبة للغولاسيون دو غاز بارفي ضروري خصك تحولها للبار، ولا ليكواسيون دو غاز بارفي ضروري خصك تحولها للبار. الباسكال عفوا، حيت البريسيون كيكون بالباسكال، الفوليوم بالمتر كيوب، النومبر دو مول بالمول. شنو بقات؟ التمبيراتور كتكون بالكيلفين. باش تحول من من ديغري سلسيوس للكيلفين كتحط يعني طي بالكيلفين هي طي بالديغري سلسيوس زائد 275.13. ما علينا. المهم دابا حنايا بي 2 شحال هي؟ بي 2 هي واحد اتموسفير نحولها للباسكال، هي 1.013 في 10 أس 5 باسكال، مضروبه في اش؟ مضروبه في في 1. في 1 شنو هي؟ هي واحد لتر، نحولها للمتر كيوب هي 10 أس ناقص 3 متر كيوب، مقسوم هادشي على اش؟ على بي 2. بالنسبه لبي 2 شحال هي؟ 3 اتموسفير، يعني هي 3 مضروبه في 1.013 في 10 أس 5. حولتها للباسكال. هنا كيمكن لك ما تحولش، يعني عندك بي 1 الفوق و بي 2 لتحت وبجوجهم بالاتموسفير كيمكن لك ما تحولش، ولكن يعني باش ما تصدقش مقاوله في بعض الاشياء غادي تحيد. اذا هنا الاختزال عندنا 1.013 في 10 أس 5 فوق لتحت مشات. اذا هنا الحساب شنو هي في 2؟ في 2 راه هي 10 أس ناقص 3 على 3، يعني هي 1 على 3. بالنسبه ل 1 على 3 هي 0.33. اذا بالنسبه ل في 2 راه هي 0.33 في 10 أس ناقص 3. هادي باش بالمتر كيوب. انا نحولها للتر، يعني 10 أس ناقص 3 متر كيوب راه هو اللتر. اذا بالنسبه ل في 2
راه هي 0.33 لتر. هاد الستيلو هذا شوف هي 0.33 لتر. اذا هذه بالنسبه للفيديو هي خرجت مزيان. شنو مازال خصنا؟ مازال خصنا تي دو. قال لك جبد لي تي دو. تي دو تقدر دابا تجبدها ماشي ما بغيتي. شنو كتعرف؟ لان بي ان في ان راه هي ار تي ان ياك، وكتعرف بلي بي دو في دو راه هي ار تي دو، حيت ان تي ان حيت ترانسفورماسيون ايزوتيرم تي ان راه هي تي دو. مزيان، يعني جبدها من هادو بجوج، ملي بغيتي جبدها تعطيك نفس القيمه صافي. اذا هنا مثلا حنا نجبدوها من الاولى، يعني بي ان في ان كتساوي ار تي ان، يعني من هنا شنو هي تي ان؟ راه هي بي ان في ان سور ار، بي ان في ان سور ار. هنا بالنسبه لار عطاها لينا في المعطيات ولا لا؟ ار هي 8.314 في السيستيم انترناسيونال. اذا بالنسبه لهنايا شنو هي تي ان؟ بالنسبه لتي ان بي ان شحال هي بي ان؟ هي واحد اتموسفير، يعني 1.013 في 10 أس 5 باسكال، مضروبه في في ان. في ان شنو هي؟ واحد لتر تحول لمتر كيوب هي 10 أس ناقص 3 متر كيوب، وهنا تقسم على ار، ار اللي هي 8.314. اذا هنا لابليكاسيون نيميريك غادي تجبد لينا لا فالور ديال تي ان شحال هي. اذا بالنسبه ليا هنا عندي 1.013 مضروبه في 10 أس 5 في 10 أس ناقص 3 مقسومة على 8.314 اللي شحال هي 12.18. هادي باش تخرج بالكيلفن صافي، هي 12.18 كيلفن. إلا مشيتي درتي لابليكاسيون نيميريك بالنسبة لبي دو، يعني عندك بي دو في دو راه هي نفس ار تي دو. إذا هنايا تي دو شحال تكون؟ تي دو تكون هي بي دو في دو على ار. غدير لابليكاسيون نيميريك، يعني تي دو شنو هي؟ بالنسبة لبي دو شنو هي بي دو؟ هي 3 اتموسفير، يعني هنا 3 في 10 أس 3 في 10 أس 5 في 1.013 مضروبة في في دو. بالنسبة لفي دو شحال هي في دو؟ في دو هي 0.33 لتر. 0.33 لتر هي 1 على 3، 0.33 هي 1 على 3. إذا هنا 1 وغادي تحولها لمتر كيوب مضروبه في 10 أس ناقص 3، وداك 3 حيت 1 على 3 3 غتهبط لتحت، وهنا مضروبه في لي كونستون دو غاز بارفي اللي هي 8.314. شوف معايا هاد 3 مع هاد 3 مشات، هو نفس داكشي اللي عندي هنا راه هو اللي عندي هنا، يعني تخرج نفس القيمه دابا. اذا دابا حنا غادي نحطو هاد تي 2 و في 2 اللي جبنا ها هما. بالنسبه للتي 2 شحال هي تي 2؟ هي 12.18 كيلفن، وبالنسبه للفي 2 0.33 لتر اللي هي 1 على 3 لتر. اذا دابا اجي ندوزو للسؤال الثاني ولا بي. حيت دابا حنايا بالنسبه لواحد راه مازال خدامين في ترانسفورماسيون ريفيرسيبل صافي، حيت راه قال لك قبل بلي ترانسفورماسيون كي داير ريفيرسيبل عكوس. ترانسفورماسيون ريفيرسيبل يعني بي اكستيريور راه هي هانتي كيفاش كتفيدنا دابا بالنسبه للبي. بي شنو قال لك؟ بي قال لك اسيدي déterminer le travail reçu par le gaz et la quantité de chaleur. غادي نحسبوا الترافاي والكوانتيتي دو شالور، يعني من ليطا 1 ليطا 2. عندنا ترانسفورماسيون كي داير ريفيرسيبل. ترانسفورماسيون ريفيرسيبل هو من بعد طالب مني لا فارياسيون دينيرجي انترن دو غاز. المهم ترانسفورماسيون ريفيرسيبل اش كيعني؟ ترانسفورماسيون ريفيرسيبل ان بي اكستيريور اللي كاينه راه هي نفس بي ديال الغاز. هادشي فاش كيفيدني. اذا دابا ملي غنجي نحسب انايا لو طرافاي، شنو كنعرف على لو طرافاي اليمونتير؟ دي دو كيوب راه هو موان بي اكستيريور فوا دي دو في. يعني هنايا شنو هي بي اكستيريور؟ راه هي نفس بي دو غاز اللي هي بي، يعني هنايا موان بي فياش فوا دي دو في. اذا من هنا الا بغيت لو طرافاي غندخل هنا بلانتيغرال، يعني بالنسبه لو طرافاي غيكون هو الموان تخرج يبقى لانتيغرال ديالها هنا ديال بي دي في من الايطا 1 للايطا 2. مزيان. اذا بالنسبه ليا انا هنا واش عندي بي؟ انا الترانسفورماسيون كي داير ايزوتيرم، يعني بي هي اللي كونستون، وعندي شنو؟ عندي بلي بي في راه هي ار تي ترانسفورماسيون ايزوتيرم صافي، والنومبر دو مول هو واحد. اذا من هنا الا بغيت نجبد هاد بي هادي، حيت بي راه ماشي كونستون هنا راه تي اللي كونستون، اذا الا بغيت نجبد بي من هنا فبي
راه غتكون هي ار تي سور في. مزيان. اذا بالنسبه لهنا لو طرافاي من 1 ل 2، من 1 ل 2 شحال غادي يكون كيساوي ليا؟ راه هو الموا هنا لانتيغرال من ليطا 1 ليطا 2 بي باش غتبدلها ب ار تي هنا دي في مقسومه على في. ار تي راه كونستون حيت ار هي الكونستون ديال غاز بارفي، و تي كونستون حيت ترانسفورماسيون ايزوتيرم. اذا بالنسبه لهادي شنو هي ناقص ار تي لانتيغرال ديالاش ار تي خرجات بقات دي في على في من ليطا 1 ليطا 2. شكون يعني من ليطا 1 ليطا 2؟ من في 1 اللي هي ديال ليطا 1 ل في 2 اللي هي ديال ليطا 2. لانتيغرال ديال دي في على في شنو هو؟ الالين د لا فالور ابسولي د في بوزيتيف، يعني هو الالين د في. يعني هنا ناقص ار تي، ولا هاد ناقص ممكن تحيد ياك، نحيدوها ندخلوها في لي بوغ. هنا لاحظ معايا ار تي، لاحظ معايا بلي عندك هنا لانتيغرال من في 1 ل في 2 ياك، هي ار تي حتى المهم خرجت. يعني هنايا لانتيغرال دي في على في هو الالين د في، وهنا هاد الموان هادي غتدخل على لي بوغ. كان من في 1 ل في 2 غيولي من في 2 ل في 1، هذيك الموان دخلات على لي بوغ. اذا بالنسبه لهنا لو طرافاي من ليطا 1 ليطا 2 اش كيساوي ليا؟ هنا ار تي ها هي، وهنا غتكون عندي الالين ديال في 1 هو الالين د في 2 اللي هي الالين د في 1 على في 2 صافي، اللي هي الالين د في 1 على في 2. لاحظ معايا شنو هي العلاقه ما بين في 1 و في 2. لاحظ معايا بلي في 2 هي 1 على 3 لتر، وشحال هي في 1 هي 1 لتر. اذا داك 1 لتر باش تبدلو في 1، اذا هنايا بالنسبه ل في 2 هي في 1 على 3 صافي. هنا اي في 2 راه هي في 1 مقسومه على 3. حنا علاش كنقلبوا على في 1 على في 2؟ اذا هاد في 2 غتهبط من هنا وهاد 3 غتطلع، يعني من هنا في 1 على في 2 راه هي 3 صافي. مزيان. غير بغيت انا في 1 على في 2 يعني هذه قسمت عليها وهاد 3 طلعت، يعني في 1 على في 2 راه هي 3. اذا بالنسبه لهنا الالين د في 1 على في 2 في 1 على في 1 هي 3. يعني بالنسبه لو طرافاي من ليطا 1 ليطا 2 اش كيساوي؟ هو ار تي، و تي ا راه هي نفسها تي 2 حيت ترانسفورماسيون ايزوتيرم. هنا الالين ديالها في 1 على في 2 اللي هي 3. ولا تمشي دير لابليكاسيون نيميريك كل وحده فيهم صافي. غير انا لاحظت العلاقه بيناتهم عليها عوضت. اذا هنا ممكن نرجع ولا ممكن نحط لابليكاسيون نيميريك ديالها. هنا لو طرافاي من ليطا 1 ليطا 2 بالنسبه لو طرافاي هو بالنسبه لار شنو هي؟ ار هي 8.314. هنا مضروبه شنو هو بالنسبه للتي؟ تي راه هو 12.18 مضروبه شنو هو؟ هنا الالين ديال 3 كيبقى كيما هو. اذا هنا لابليكاسيون نيميريك الا حسبنا 8.314 مضروبه 12.18 مضروبه في الالين ديال 3 هي 111.25. اذا هنايا لو طرافاي شحال هو 111.25. اذا بالنسبه لو طرافاي من ليطا 1 ليطا 2 شحال كيساوي ليا؟ هو 111.25 بالجول. مزيان. دابا شنو بقات ليا؟ حيت وقال لك ديتيرميني لو طرافاي ريسي بار لو غاز اي لو كوانتيتي دو شالور. دابا بقات ليا الكوانتيتي دو شالور. مزيان. دابا هي بما ان الترانسفورماسيون ايزوتيرم والغاز كي داير بارفي، فالفارياسيون ديال لينيرجي انتر كما قلنا في الحصه السابقه ايزوتيرم غاز بارفي الفارياسيون ديال لينيرجي انتر زيرو ياك. ولكن لاحظ معايا بلي هو السؤال الموالي عاد قال لك ديتيرميني لا فارياسيون دينيرجي انتر. يعني ما يمكنلكش تستعمل هذه في هذا السؤال باش تجبد الكوانتيتي دو شالور، حيت انت اصلا حتى السؤال الماجي على تحسبه. يعني كون كان ما قالكش تحسبه كان يمكن لك تستعمل هذه ايزوتيرم غاز بارفي الفارياسيون ديال لينيرجي انترن زيرو، يعني لو طرافاي زائد كوانتيتي دو شالور راه هو زيرو. يعني يعني الكوانتيتي دو شالور راه هي موا لو طرافاي. واحد الجبده ساهله. دابا خصك الحسابات هي ماشي صعيبه، غير نزيدو نحسبوه بصافي. هنا لو طرافاي من 1 2 شحال كيساوي؟ راه هو 11 ولا 111.25 جول. دابا نشوفو الكوانتيتي دو شالور. اش كنعرفو على الديفيرونسيال ديال الكوانتيتي دو شالور؟ الدي دو كيو. كاينه 3 ديال لي زيكسبريسيون غنستعمل واحد فيهم. مثلا نستعمل الدي دو كيو اللي فيه مثلا اما السي في ولا السي بي. كاينه السي في فوا دي تي بلس هنا شنو ال فوا دي دو في ياك.
كنعرفوها بحيث ان ال كنا شفناها في لي كوفيسيون كالوريميتري. ال لقينا كاين واحد الديفيرونسيال اخر دي كيو شنو هو سي بي فوا دي تي بلس اش فوا دي بي. صافي نستعملوا غير هاد الجوج، مازال الثالثه اللي فيها غو ونو ما نستعملهاش. قلنا بالنسبه للغاز بارفي شنو هي ال؟ ال قلنا بلي هي بي، وبالنسبه للغاز بارفي شنو قلنا اش راه هي موان في. صافي راه حسبناها بالنسبه للغاز بارفي. اذا هذه هي بي وهذه هي موان في، خصك تعقل عليها. انا نستعمل مثلا غير الاولى، الثانيه يمكن لك تخدم بها اللي كتبتها هنايا. انا شنو عندي ترانسفورماسيون ايزو تيرم، يعني تمبيراتور زيرو، يعني الفارياسيون ديال التمبيراتور شحال غتكون؟ زيرو. اذا هنا اش غتبقى لي دي كيو؟ راه ما هي ال بالنسبه ل شنو قلنا؟ ال كنا حسبناها لقينا هي بي، ولكن شمن بي اكستيريور. صافي ما كنتش ركزت عليها في الكور حيت كنا باغيين نبرهنوا عليها، ولكن راه بي اكستيريور. دابا كندوي على ترانسفورماسيون ريفيرسيبل ايريفيرسيبل، خصني نركز شمن بي، واش هذه بي الغاز ولا بي؟ لا، بي اكستيريور. مزيان، اللي عندي في العلاقه هي بي اكستيريور، ان ال هي بي اكستيريور. اذا هنايا راه هي ال شحال هي؟ ال هي بي اكستيريور فوا دي ديال في. بالنسبه للفارياسيون تمبيراتور مع السيفير راه مشات. اذا هنايا شنو بقات ليا بالنسبه لبي اكستيريور؟ شنو عندي؟ ترانسفورماسيون ريفيرسيبل، يعني بي اكستيريور هي بي الغاز اللي هي بي، اذا هذه هي بي فوا دي في. اذا هنا لا بغينا الكوانتيتي دو شالور، هذه هي الكوانتيتي دو شالور اليمونتير. يعني الا بغينا الكوانتيتي دو شالور شنو خصني ندير؟ ندخل لانتيغرال. الكوانتيتي دو شالور راه هي لانتيغرال ديال بي دي في من ايطا، من ليطا 1 ليطا 2. مزيان، انا عندي غاز بارفي ان كتساوي واحد، يعني بي في هي ار تي. بي في راه هي ار تي، يعني انطلاقا من هنا الا بغينا هاد بي باش نجي نعوضها شنو هي بي؟ بي راه ما هي الا ار تي على في. مزيان، اذا بالنسبه لكي هنا شحال تساوي؟ بالنسبه للتي تمبيراتور زيرو كتساوي كونستون واحد ايزوتيرم، و ار راه هي الكونستون ديال غاز بارفي. اذا ار تي كونستون غتخرج من لانتيغرال، حيت انا عوضت بي. ار تي كونستون غتخرج من لانتيغرال، هنا يبقى لانتيغرال من ليطا 1 ليطا 2 ديال دي في. بي عوضتها باش ار تي على في، ار تي خرجت بقات هنا في. اذا بما انه بقى داخل على في هنا من ليطا 1 شنو كاينه في ليطا 1؟ كاينه في 1، وليطا 2 شنو كاينه؟ كاينه في 2. لانتيغرال ديال دي في على في شنو هو؟ راه هو ال ان. اذا بالنسبه لهذه راه هي ار تي، هنا ال ان ديال في من في 1 ل في 2. مزيان، يعني بالنسبه لكي هنا اشحال كتساوي ليا؟ هي ار فوا تي الان ديال في 2 مول الان ديال في 1 راه هي الان ديال في 2 على في 1. ما تنساش قبيله باللي لقينا شنو؟ لقينا باللي هاد في 2 هي في 1 على 3. فهمتي؟ لقينا في 2 راه هي في 1 على 3. حنا علاش كنقلبوا دابا في 2 على في 1؟ يعني هنا هاد في 1 نقسم عليها تبقى في 2 على في 1 هي 1 على 3. في 2 على في 1 راه هي 1 على 3. مزيان، اذا غنجي نعوض هاد في 2 على في 1 باش ب 1 على 3. اذا ممكن نمسح الخوش هادشي. كيمكن لك تخدم حتى بداك الديفيرونسيال الثانيه اللي فيها اش. صافي، يعني غتجيك موان في دي بي وغتحسب لانتيغرال ديك الساعات في الريلاسيون دو غاز بارفي. انا غنشوف نعاودها معكم هنا. صافي، يعني باش نستافدو منها. بالنسبه هنا لكي شنو هي كي؟ هي ار تي ال ان ديالاش في 2 على في 1 راه هي 1 على 3. الالين ديال ا على بي هي الالين د ا مول الالين د بي الالين د 1 0. اذا هي موا الالين ديال 3. الالين د 1 على 3 عامه الالين د ا ديال 1 على ا هي ناقص الالين د ا. اذا هذه هي ناقص ار تي الالين ديال 3. لقينا قبيله بلي لو طرافاي هو ار تي الالين 3 من حسبنا شحال كيساوي لقيناه 111.25 جول. هنا عندي بالموا، اذا غتدخل داك الموا اي باش ما نعاودش نحسب انا حاسبه. حتى ممكن تعاود باش نشوفو دابا الثانيه راه غتلقاها بلي هي كوانتيتي دو شالور بلي هي ناقص هاد القيمه اللي هي ناقص 111.25 جول. صافي مزيان، اذا الكوانتيتي دو شالور راه هي موان لو طرافاي هنا من 1 2 راه هي موان لو طرافاي من 1 2.
اذا هنا قلنا نستعملوا ذاك الديفيرونسيال الثاني ان دي كيو هي سي بي ياك، ونجبدوا القيمه ان دي ديال كيو. الا استعملنا الديفيرونسيال الثانيه مثلا دي ديال كيو هي سي بي دي تي بلس اش، قلنا اش هي موان في بالنسبه للغاز بارفي، يعني موان في تي بي. مزيان، حيت هنا بي راه هي في ديال الغاز. اذا بالنسبه ليا هنا عندي ترانسفورماسيون كي داير ايزوتير، يعني الفارياسيون ديال التمبيراتور شحال هي زيرو، يعني هنا دي كيو كتبقى راه هي موان في دي بي. هنا الا بغينا دابا كيو خصني ندخل لانتيغرال الا بغيت كيو، وهنا يمكن لي نزيد اي بي في راه هي ان ار تي، و ان هي واحد حيت عطاها لي ان موان، يعني الا بغيت من هنا هاد في هادي في راه هي ار تي على بي. اذا هنا دي كيو شحال هي موان ار تي دي بي على بي. الا دخلتي هنا يعني الا بغيتي كيو غتدخل لانتيغرال موان ار تي كونستون، وهنا لانتيغرال ديال اش ديال دي بي على بي من اش من ليطا ا، يعني من بي 1 فيغ بي 2 اللي هي موان ار تي الان ديال اش د بي 2 على بي 1. مزيان. وهنا لاحظ معايا قبيله شنو لقينا من استعملنا داك الديفيرونسيال الاول، لقينا هي موان ار تي الان وقيله ديالت ما عرفتش واش ديالت في 2 على في 1، لقيناها هي الان، المهم ديالت وحده فيهم. انا نحسبوا دابا لابليكاسيون نيميريك وغنلقاو. هنا لاحظ معايا بي 2 على بي 1. شنو هي بي 2؟ هي 3 اتموسفير. وشنو هي بي 1؟ بي 1 هي 1 اتموسفير، يعني بي 2 راه هي 3 بي 1. بي 2 راه هي 3 بي 1، يعني هنا شنو؟ يعني بي 2 على بي 1 راه هي 3 صافي، قسمنا على بي 1، يعني هاد بي 2 على بي 1 شحال هي 3، يعني هادي راه هي ناقص ار تي الان ديالاش بي 2 على بي 1 راه هي 3 الان ديال 3. وهذه راه هي نفس داكشي اللي لقيناه قبيله ملي استعملنا الديفيرونسيال الاخر. غتحسب القيمه العدديه عطاك هي ناقص 111.25 جول. مزيان. اذا حنايا حسبنا دابا الكوانتيتي دو شالور. بالنسبه للسي، بالنسبه لهاد البارتي الاولى السي شنو قال لك؟ قال لك كالكولي لا فارياسيون دينيرجي انتر، يعني البروميير برانسيپ دو لا ثيرموديناميك. اذا بالنسبه للسي قال لك كالكولي ولا ديتيرميني لا فارياسيون دينيرجي انترن دو غاز. بالنسبه للسي خصها تخرج لينا زيرو، علاش؟ حيت غاز بارفي و ايزوتير. يعني بالنسبه للفارياسيون دينيرجي انتر البروميير برانسيپ شنو هي؟ لا شالور بلس لو طرافاي. اذا من هنا من 1 ل 2 وهنا من 1 ل 2، من 1 ل 2 ترانسفورماسيون ايزوتيرم يعني هذه زيرو، حنا مبرهنو من 1 ل 2 ترانسفورماسيون ايزوتيرم يعني هذه كامله كتساوي زيرو. الا عوضنا ديت اي من 1 ل 2 شاتو كتساوي شنو هي كيو؟ هي موان لو طرافاي من 1 ل 2 بلس هنا لو طرافاي من 1 ل 2. موان لو طرافاي بلس لو طرافاي راه زيرو، يعني ديت اي من 1 ل 2 شحال هي زيرو جوج. ضروري تكتب الوحده ما تنساهاش، حيت اي حاجه بلا وحده ما كتعتبر حتى شي حاجه، ما عندها حتى شي قيمه، كتبقى عدد وصافي. يعني ما مشاش مع يعني الانرجي ولا بريسيون ولا شنو هي هذه. اذا هذه هي الفارياسيون دينيرجي انتر بالنسبه لينا هنا. دابا ندوزو للبارتي الثانيه ديال التمرين اللي قال لك لو طرافاي ريسي بار لو غاز لا فارياسيون. اذا هنا السؤال ولا البارتي الثانيه غنوريكم داك البلان فين كتفهم ان يعني الترانسفورماسيون راه ايريفيرسيبل. من كيقول لك بغوطات صافي راه ايريفيرسيبل مباشره. اذا هنا قال لك بالنسبه للبارتي الثانيه ديال التمرين جوج، قال لك l'opération est cette fois-ci effectuée de l'état 1 d'une façon brutale. الاول رجع معايا الاول قال لك دون لو كونديسيون هانتي في الاول قال لك كومبريسيون ايزوتيرم دو فاسون ريفيرسيبل. دابا قال لك دون فاسون بروتال يعني راه ايريفيرسيبل صافي. يعني قال لك دابا لوبيراسيون اي سيت فوا سي افيكتيي دو ليتا 1 دون غاز ليتا 1 دون فاسون بروتالمون
le gaz à l'état 2. Déterminer le travail, la quantité de chaleur, la variation d'énergie interne. On va comparer les travaux trouvés dans les deux cas. هنا بما أن الترانسفورماسيون هاد البارتي دو ترانسفورماسيون irréversible يعني بي ديال الغاز راه كتخالف بي اكستيريور. صافي البريسيون ديال الوسط الخارجي بما انه ايريفيرسيبل فالبريسيون ديال الوسط الخارجي راه كيخالف البريسيون ديال الغاز. حنا كنحتاجو هاد البريسيون ديال الوسط الخارجي. شنو عندنا ليطا 1 ياك عندنا ليطا 1 اللي فيها بي 1 في 1 بالنسبه للتمبيراتور كونستون هادي ليطا 1 وعندنا ليطا 2 اللي شنو فيها بي 2 في 2 والتمبيراتور راه كونستون يعني تي 2 هي تي 1. هو مين كيمشي؟ هو راه كيمشي من ليطا 1 فيغ ليطا 2 ياك يعني راه ملي كينتقل هنا الترانسفورماسيون كيدير تي كونستون يعني ترانسفورماسيون ايزوتير يعني ملي كيتحول من ليطا 1 ليطا 2 يعني مثلا حطيتيه عندك كان عندك واحد الكاس ديال القهوه خليتيه واحد المده زمنيه صافي ماشي مشكل واش الطومبيراتور ولا شنو اللي كونستون فيه صافي تما راه الفوليوم غيبقى كونستون صافي ما علينا. المهم حطيتيه وخليتيه واحد المده زمنيه ها هو ساكن. الوسط الخارجي هو الغرفه ديالك اللي حطيتي فيها داك الكاس ديال القهوه. غدوز واحد المده زمنيه شنو غتلقى بلي القهوه بردت صافي يعني من بردت راه الحراره ديالها ولات هي الحراره نفسها هي نفس الحراره ديال داك الوسط الخارجي. يعني شنو غتكون داك التمبيراتور وداك البريسيون في ليطا 2 فراه غتكون البريسيون في ليطا 2 راه يعني في ليطا د ليكيليبر البريسيون في ليطا 2 راه يكون هو بي اكستيريور. يعني هنايا بي اكستيريور راه هو اللي كاين في ليطا 2 يعني هو بي 2 صافي. سكير شويه ديال التفكير. اذا بالنسبه لهنا قالك ديتيرميني شنو قالك جبد في قالك لو طرافاي ريسي بار لو غاز اي لو كوانتيتي دو شالور. بما ان الترانسفورماسيون ايزوتيرم دائما الفارياسيون دينيرجي انتر من انه غاز بارفي راه زيرو يعني ما خصك تحسب لو طرافاي تلقى هو موال لو شالور ولا شالور هي موال لو طرافاي. مزيان. اذا بالنسبه لي هنا بالنسبه لي هنا غادي نبداو بلو طرافاي حيت قالك جبد لو طرافاي. عندنا لو طرافاي اليمونتير شنو هو موان بي اكستيريور دي في يعني هو موان بي اكستيريور هي بي 2 فوا دي في. اذا لا بغينا لو طرافاي شندير ندخل لانتيغرال بي 2 مال بي 2 راه كونستون هي 3 اتموسفير غادي تخرج يعني هنا موان بي 2 خرجات غيبقى لانتيغرال ديال دي في من اش من ليطا 1 فيغ ليطا 2 يعني من في 1 حتى في 2. يعني بالنسبه ليا هنا شوف هادشي واش كيصور مزيان. اذا هنا راه موان بي 2 هنا لانتيغرال ديال دي في راه هو في يعني غتعوض في 2 ومن بعد تعوض في 1 يعني موان بي 2 عامل في 2 موان في 1. اذا هنايا العلاقه ما بين في 2 و في 1 شنو هي؟ ان في 2 هي 1 على 3 في 1 يعني بلاش ما ندخلو العلاقه بيناتهم هنا يعني ممكن دير التعويض. اذا هنايا ولا نحسبوها هادي عندنا بلي في 2 هي 1 على 3 في 1 في 2 راه هي 1 على 3 في 1 مزيان. يعني انطلاقا من هنا شنو هي في 1 راه هي 3 في 2. حنا شنو بغينا في 2 ناقص في 1 يعني من هنا في 2 ناقص في 1 في 2 ناقص منها في 1 في 1 شنو هو 3 في 2 يعني في 2 ناقص من 3 في 2 غتعطيك هي ناقص 2 في 2. اذا في 2 ناقص في 1 باش تعوضها ناقص 2 في 2 كاينه ناقص برا غادي تمشي غيبقى لو طرافاي هنا من 1 ل 2 من 1 ل 2 لو طرافاي من 1 ل 2 اش غادي يبقى لك كيساوي الموان مع الموان مشات غتبقى لك 2 في 2 فوا بي 2 يعني 2 بي 2 فوا في 2. وهنا ممكن تعوض بي 2 فوا في 2 باش بي 1 فوا في 1 ما كاين حتى شي اشكال حيت ترانسفورماسيون ايزوتيرم بي 1 فوا في 1 راه كونستون يعني بي 1 فوا في 1 هي بي 2 فوا في 2. اذا هنايا شنو هو لو طرافاي من 1 ل 2 راه كيساوي ليا 2 فوا بي 2 فوا في 2 بي 2 فوا في 2 يعني هنا بي 2 فوا في 2 شنو هي بي 2 رجع القيم ديالو بي 2 هي 3 اتموسفير يعني هنا نضرب في 3 نحولها للباسكال يعني 3 اتموسفير هي 3 في 1.013 في 10 أس 5 هذه بالباسكال مضروبه في اش مضروبه في في 2 بالنسبه ل في 2
فين هي في 2 راه هي 1 على 3 لتر، يعني هنا مضروبه في 1 على 3 في 10 أس ناقص 3 نحولوها لمتر كيوب. هنا هاد 3 مع هاد 3 اللي كاينه هنا مشات. ودابا غادي نحسب، كنحاول نحيد هاد الفاصله ما نخدمش بالفاصله حيت كدير لي الارتيابات في القياس صافي. كدير واحد انسيرتيتود. اذا هنا بالنسبه لجوج مضروبه فاش في 1.013 مضروبه في 10 أس 5 مضروبه في 10 أس ناقص 3. القيمه اللي كتعطينا هنا هي 202.6. اذا بالنسبه للطرافاي من ليطا 1 ليطا 2 بالنسبه لهاد الترانسفورماسيون ممكن دير هنا ايريفيرسيبل، وهذا مسحت لو طرافاي اللي كان عندي من قبل، يعني خصني نوقف ونرجع نشوف شحال هكا كيساوي. ما علينا، لو طرافاي من 1 2 ايريفيرسيبل شحال كيساوي اللي هو هذا، حيت هنا راه ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل راه خرج ليا 202.6 جول. مزيان 206.2 جول. دابا نمشي نشوف الكوانتيتي دو شالور في هذه الحاله هذه. غادي نمسح هنا كوانتيتي دو شالور راه خصها تخرج لي هي موان طو طرافاي. اذا من ناحيه الترانسفورماسيون راه ايزوتيرم، يعني الفارياسيون دينيرجي انترن زيرو، يعني هنا هذه هي 202.6 جول. ما علينا. دابا نجي نمشيو نشوفو داك الفارياسيون دينيرجي انترن دي ولا الفارياسيون ديال كوانتيتي دو شالور دي كيو. شنو هي سي في دي تي بلس ال كاس بارفي ال هو بي فوا دي في. هاد بي هذا شنو هو بي اكستيريور. بالنسبه لهنا دي تي هنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم، يعني ترانسفورماسيون ايزوتيرم يعني الفارياسيون ديال هاد التمبيراتور زيرو، يعني هنا دي كيو اش كيبقى هو بي اكستيريور دي في. بي اكستيريور شنو هو؟ راه هو بي 2، يعني هنا كيبقى بي 2 فوا دي في. مزيان. اذا هنا الكوانتيتي دو شالور، هنا الكوانتيتي دو شالور اليمونتير لقيناها، يعني دابا نجبد الكوانتيتي دو شالور شحال كيتساوي، يعني بلانتيغرال لانتيغرال بي 2 دي في. بي 2 كونستون كتخرج كيبقى لانتيغرال ديال دي في من اش من ليطا 1 ليطا 2، يعني من في 1 ل في 2. يعني هذه شنو هي بي 2 عامل في 2 ناقص في 1. نعوض حيت لانتيغرال دي في راه هو في، غتعوض في 2 ومن بعد غتعوض ب في 1. في 2 ناقص في 1 بالنسبه ل في 2 ناقص في 1، في 2 شحال هو؟ في 2 راه هو 1 على 3 في 1، يعني من هنا الا بغينا في 1 راه هو 3 في 2. حنا علاش كنقلبوا؟ حنا كنقلبوا على في 2 ناقص في 1. في 2 ناقص في 1، في 1 هو 3 في 2، يعني في 2 ناقص 3 في 2 هي ناقص 2 في 2. اذا بالنسبه لهنايا الكوانتيتي دو شالور شحال تساوي ليا؟ راه هي بي 2 نضربو في في 2 ناقص في 1 اللي هي ناقص 2 في 2، يعني هي ناقص 2 بي 2 في 2. الا دابا حسبنا هاد لو طرافاي لقيناه بلي هو بي 2 بلي هو 2 بي 2 في 2، حسبنا القيمه ديالو، يعني هادي غتكون هي ناقص هاديك القيمه اللي حسبناها اللي هي 202.6 جول، يعني هي ناقص لو طرافاي من 1 2. وهنا ايريفيرسيبل الا بغيتي تزيد تفرقوا على داك لو طرافاي الاول. يعني هنايا الكوانتيتي دو شالور راه هي موان لو طرافاي احنا بيناها. ها هي الكوانتيتي دو شالور بالنسبه للترانسفورماسيون ايريفيرسيبل راه هو شنو؟ راه هو ناقص لو طرافاي من 1 2 في الترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. دابا بالنسبه لبي قالك لا ديتيرميني لا فارياسيون دينيرجي انترن دو غاز. غنجبدو لا فارياسيون دينيرجي انترن ديال هاد الغاز هذا. بالنسبه لبي الفارياسيون دينيرجي انترن دلتا اي البروميير برانسيب دو لا تhermodynamique فراه هي الكوانتيتي دو شالور بلس لو طرافاي. هنا ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل يعني من 1 2 فهاد الترانسفورماسيون اللي هو ايريفيرسيبل باش نفرقوا على داك الاول من الكوانتيتي دو شالور ايريفيرسيبل بلس هاد لو طرافاي ايريفيرسيبل من ليطا 1 ليطا 2، يعني دلتا اش كتساوي شنو هي الكوانتيتي دو شالور ايريفيرسيبل؟ كوانتيتي دو شالور ايريفيرسيبل من ليطا 1 ليطا 2 راه هي موان لو طرافاي ايريفيرسيبل، غاديينها من ليطا 1 ليطا 2 هنا ايريفيرسيبل بلس شنو لو طرافاي من ليطا 1 ليطا 2
irréversible. مزيان. moins le travail plus le travail زيرو، يعني الفارياسيون دينيرجي انتر من ليطا 1 ليطا 2 بالنسبه للترانسفورماسيون ايريفيرسيبل اش كتساوي؟ هي زيرو جول. صافي مزيان، هي زيرو جول. اذا هكا كنكونوا سالينا بالنسبه للسؤال الثاني. السؤال الثالث قال لك كومباري لي طرافو تروفي دون لي دوكا، يعني نقارنوا ما بين ترافاي بالنسبه للحاله ديال ايريفيرسيبل والترافاي بالنسبه للحاله ديال ريفيرسيبل. انا مسحت له الترافاي بالنسبه للحاله ديال ريفيرسيبل، غادي نوقف الفيديو وغادي نرجع نشوف شحال كانت خرجت لينا القيمه ونكمل. اذا بالنسبه لهنايا بالنسبه للسؤال الثالث بالنسبه للترانسفورماسيون ريفيرسيبل راه كنخرج لنا الترافاي من ليطا 1 ليطا 2 هو 111.2 جول. بالنسبه للترانسفورماسيون ايريفيرسيبل خرج لنا هو 202.6 جول. اذا شنو؟ اذا هاد في الترانسفورماسيون ايريفيرسيبل ترانسفورماسيون ريفيرسيبل راه الترافاي شنو؟ راه مختلفين. يعني هاد الترافاي هذا راه دي بوين دو شومان سويف، راه كيتعلق بالمسار. صافي، حيت على حساب المسار، حيت في الترانسفورماسيون ريفيرسيبل ايريفيرسيبل راه يكون المسار مختلف، ماشي نفس المسار. يعني ملي اختلف المسار فراه حتى الترافاي كيختلف. اذا بالنسبه لهنايا بس ثلاثه قال لك دير الكومباريزون ما بين هاد لو ترافاي. عفوا طلقنا وما درناش الميكرون، نتمنى يكون كيتسمع الصوت عادي. اذا بالنسبه لهنايا قلنا الترافاي كيختلف صافي ما بين ترانسفورماسيون ريفيرسيبل ايريفيرسيبل. يعني هنايا الترافاي من ليطا 1 ل 2 ترانسفورماسيون ريفيرسيبل راه كيختلف على الترافاي من ليطا 1 ل 2 ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. صافي، يعني هنا شنو؟ يعني لو ترافاي ديبون يتعلق دي بوين دو شومان سويفي، راه كيتعلق بالمسار، حيت راه هنا المسارات مختلفين. يعني كيتعلق بالمسار، اذا هو شنو؟ اذا راه ماشي فونكسيون دي طون، مي با اون فونكسيون دي طون. ونفس البلان كيطبق على ايش؟ كيطبق على الكوانتيتي دو شالور. صافي، حيت راه كتختلف ما بيناتهم بجوج، حيت هنايا راه دخل غير الموا ما بيناتهم، غتكون الكوانتيتي دو شالور ريفيرسيبل كتخالف الكوانتيتي دو شالور ايريفيرسيبل. كاين ولا ما كايناش؟ حاجه ثانيه كاين يقدر يقول لك بالنسبه للانرجي انتر، يعني عطيني الاستنتاج ديالك بالنسبه للانرجي انتر. يعني ترانسفورماسيون ريفيرسيبل ايريفيرسيبل الانرجي انتر بقات ثابته هي زيرو. صافي، اذا الانرجي انترن نو ديبون دو شومان سويفي، ما كتعلقش بالمسار، اذا هي فونكسيون ديتا. اذا هكا كنكونوا سالينا هذا التمرين هذا. نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع التمرين رقم 7. صافي، حنا ماشيين وحنا كنرجعوا. اذا الى حصه مقبله ان شاء الله.